طب ما تمسك المقلوبة. اللهم صل وسلم على رسول الله، أقول كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم، اللهم بارك لهم وبارك عليهم واجمع بينهم بخير، والله يوفق إن شاء الله في هذه الليلة الفضيلة. ما شاء الله تبارك الله، اليوم الدنيا أمطار وما شاء الله مطر، الليلة مباركة ما شاء الله تبارك الله. الله يوفقك أيمن من أحسن لأحسن إن شاء الله، والله يزق بذرية صالح إن شاء الله. ألف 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 مبروك لأخونا أيمن وحبيبنا، الله يتمم له على خير إن شاء الله، أفراح دائما إن شاء الله على طول، يسهل أموره إن شاء الله مع الأجواء الطيبة هذه، الخير إن شاء الله عليه وعلينا إن شاء الله، وعقبال جميع العزابية إن شاء الله. ألف مبروك أخوي، الله يتمم لك على خير إن شاء الله، ويسهل لك أمورك إن شاء الله، وحياة سعيدة بإذن الله. ألف مبروك أخوي، الله يوفقك ويسعدك ويتمم لك على خير، ويبني بيتك ويرزقك الذرية الصالحة اللي تبرك وترضيك دنيا وآخرة. ما شاء الله تبارك الله، يوم مبروك وأجواء حلوة، نيتك إن شاء الله زي نيتك الحلوة الصافية، الله يوفقك أخوي. بسم الله الرحمن الرحيم، أقول لك ألف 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 مليون مبروك يا رفيقي وحبيبي أبو مبارك. سي الله يوفقك يا أيمن حبيبي وابني بيتك، وإن شاء الله الذرية الصالحة اللي تبرك، وبإذن الله نتمنى لك السعادة والتوفيق يا حبيبي. ألف ألف مبروك. ألف مبروك يا أيمن، ربي يتمم لك على خير، يجعل حياتك سعيدة إن شاء الله، وعقبال العزابية. ألف ألف مبروك أيمن، نتمنى لك حياة سعيدة، الله يتمم لك على ألف خير إن شاء الله. ما شاء الله تبارك الله، ألف مبروك أيمن حبيبي، ومنك المال ومنها العيال، وعقبال الثانية ما يقدر. ألف ألف مبروك يا حبيبي أيمن، حبيب أخوك، الله يتمم لك على خير، ويجعلها زوجة الدهر يا رب، الله يبارك لك. أول شيء نهني أخونا أيمن على الزواج، وإن شاء الله ربي يوفقه بإذن الله، وعقبال فواز عبده الله يبارك له إن شاء الله، والله يوفقه في حياته القادمة، ونجعل الله ونسأل الله أنه يوفقه وخلاص. شكرا لك. الله يبارك لك إن شاء الله. مبروك يا أبوي، مبروك لأخونا أيمن، الله يبارك له ويوفقه إن شاء الله، والعقبة لكم إن شاء الله. الله يتمم على خير ويوفقهم إن شاء الله. خذ يوسف. أعطيه. الله يبارك لهم إن شاء الله ويتمم لهم على خير بإذن الله. الله يوفقه ويتمم له على خير، ويبني بيته ويكتب له حياة سعيدة يا رب. ألف ألف مبروك يا حبيبي، الله يتمم لك على خير إن شاء الله ويوفقكم يا رب. ألف ألف مبروك، الله يتمم لك على خير. أقول له ألف مبروك، الله يوفقه إن شاء الله. وأنصحه هو والزوجة، أقول لهم الصلاة، إذا حسنت حسنت أموركم وحياتكم كلها، الله يوفقهم، الله يوفقهم إن شاء الله يا رب. مبارك العريس للعريس، أقول له بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكم في خير. الله يبارك له إن شاء الله ويجمع بينهم بخير بإذن الله، الله يوفقه إن شاء الله. الله يبارك لك يا عريس، يعمر بيتك ويجمع بينكم في خير يا رب. نقول للعريس ولد الخال أيمن، بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكم في خير، أسأل الله أن يبارك لك ويوفقك إن شاء الله بإذن الله، وألف ألف مبروك. هلا حبيب. ألف ألف مبروك، الله يوفقهم ويتمم لهم على خير إن شاء الله، والله يرزقكم بالذرية الصالحة يا أيمن، موفقين خير يا حبيبي، عقبالك يا عبد الرحمن إن شاء الله. بوجود الله يسعدك ويتمم لك بخير ويوفقك يا غالي، الله يوفقك يا حبيبي. الله يبارك له ويهنيه ولد أخويا أيمن، ويوفقه ويعطيه الذرية الصالحة في الدنيا وفي الآخرة، والعمل الصالح هذا اللي نقول له. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، نبارك العريس ونقول له كما قال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما في خير، الله يوفقه وإن شاء الله يرزق ربي الذرية الصالحة والزوجة الصالحة بالرفا والبنين إن شاء الله. عمك فايز أبو فارس. نقول للعريس أيمن ألف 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 مبروك، والله يجمع بينهم بالخير والبركة، ويرزقهم الذرية الصالحة إن شاء الله، وعقبال الأخوان إن شاء الله. الله يوفقه ويقدمه على خير ويوفق أخوانه كله. شكرا. ألف ألف مبروك، والله يتمم له على خير وحياة سعيدة إن شاء الله يا رب، التوفيق. تسلم عليه. ألف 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 مبروك يا أيمن، الله يبني بيتك ويوفقك ويسعدك يا رب إن شاء الله مع المطر هذا، رب يا رب حياة سعيدة يا ربي، فرح الكل عريس تجعل حياته سعيدة يا رب. شكرا لك. شكرا لك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ألف مبروك أيمن، الله يبني بيتك ويوفقك ويسعدك في حياتك جديدة. ألف مبروك للعريس، والله يتمم له على خير ويجعله حياة سعيدة إن شاء الله،
وديم افراحكم يا رب. الف مبروك يا ايمن، الله يتمم لك على خير وتستاهل كل خير. وانا اخوك نواف العصيبي. السلام عليكم، الف مبروك والله يوفقك ان شاء الله وتملك على خير ان شاء الله حبيبي. الف الف مبروك، الله يوفقك ان شاء الله ويجمع بينكم على خير. لكم عربي اوريو هومي تكساس يو اوريدي نو ماي جاي. اي ويش يو هابي لايف. ذاتس اول ام غانا ساي. اي ميس يو. ذاتس ات. حتى انجليزي نسيت. حبيبي موفق والله في حياتك الزوجيه، والله يفتح بيتك يا رب حبيبي غالي. السلام عليكم، الف مبروك يا ايمن، والله يتمم لك على خير وجينا مشاركين فرحتك، والله يتمم لك على خير والله يجعل ايامك كلها سعيده وعقبال اخوانك ان شاء الله ايمن. مبروك على عريسنا، على ولدنا هذا. ايوه الله يعطيه العافيه، الله يوفقه، الله يسلمك. الف مبروك ان شاء الله يا ايمن الحربي، ان شاء الله تاخذ الذريه الصالحه ان شاء الله بعلى البكاري ان شاء الله، الله يتمم لك على خير ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اخوي ايمن بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. اسال الله سبحانه وتعالى ان يوفقكم ان شاء الله ويجعلها حياه سعيده ويرزقك ان شاء الله بالذريه الصالحه النافعه اللي تعينك في دنياك وتشفع لك في الاخره. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اخونا وحبيبنا ايمن حبيبنا. الف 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 مبروك، الله يسعدكم ويوفقكم ان شاء الله ويرزقكم بالذريه الصالحه ان شاء الله باذن الله التي ترضيكم في الدنيا ان شاء الله وفي الاخره يا حبيبي. فرحك ايمن، والف الف مبروك، الله يوفقك، بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكم على خير، وعقبال اخوانكم الباقيين واخويانكم كلهم الله يوفقهم ويبارك لهم ويسعدهم ان شاء الله يا رب.